الدين ماذا نواز hot time الدين ماذا نواز fast time فجر ظهور عصر مغرب عشاء فجر دنيا سركات النيات دركات سنة مؤكدة النيات دركات فراس ظهور سنيات بركات النيات سرحات سنة مؤكدة النيات سرحات فراس النيات درها سنة مؤكدة النيات درهات نفال عصر دنيات اشتراكات النيات سرحات سنة غير مؤكدة النيات سرحات فراس مغرب النيات حركات النيات تلركات فراس النيات درها سنة مؤكدة النيات درهات نفال إشار سنيات هتركات النيات سرها سنة غير مؤكدة النيات سرحات فراس النيات درها سنة مؤكدة النيات درهات نفال النيات تركات أوتير واجب النيات درهات نفال سنة غير مؤكدة ماني فليه تمہارا سواب پائبا نفليه گنا ناي okay غير مؤكدة ماني optional means your choice okay بگونا فراسه يا فجر ظهور عصر مغرب فراسه Okay, mashallah. Sunnah muakkada mani hamaka farafore no sunnah muakkada din hamaka farafore no holle ki hobo guno hobo no edino made nuwas hot time edino made nuwas